تقسم. سوالف مال الدعاية ما لكم علاقة بيها، جديات. طيب. بالقران يموت. اجتني دعوة من اسماك ابو نؤاس اللي موجود في اربيل. المكان كلش مرتب وراقي وبخصوصية وعليه اقبال قوي. عنده انواع من السمك مثل المسقوف وبالتنور والمطبق. بالبداية جربنا السمك المسقوف. بسم الله، نبدي ونذوق السمك. يموت والله احمد. مو والله؟ اي بالقران. وراها جربنا الدجاج على الفحم. يلا يوسف، هسه يوسف يجرب لنا الدجاج مالتهم. طب يلا يوسف. بس والله طيب. بعد شلون؟ احمد تموت. بعد العظم يبقى. والمفاجأة كانت المطبق السمك. والله ابدي منين؟ ابدي منين؟ اوف، شوف. طبعا متاكد لا تجي بيدي. اذا اقول لكم اطيب من المسقوف تصدقني؟ والله خفيف ولطيف بالقرآن. تصدقني اذا اقول لك اطيب من المسقوف؟ وراها شاي وبقلاوة واخذت رأيهم بالاكل. والله احمد كلش طيب، ويعني الاكل خفيف خفيف على المعده. الاكل طيب روعه، بس عندي ملاحظة واحدة على الدجاج، بالنسبة لي كان كلش spicy. اسماك ابو نؤاس موجود على شارع 60 يم الجسر مال عنكاوة، لا تنسوا تروحوا يمهم ويلا ناكل.